هاد التعصيبه الخوت حاولوا تعلموا ليها، راها ساهله وبزاف. اللي كيديروا الراندا واللي كيديروا الطرز واللي كيديروا النبات العقيق، هاد التعصيبه هادي راها ساهله وغادي تنفعكم. قد تجيبوها هكا 150 درهم 200 درهم ديالكم ومرتاحين فيها. يعني تعلموا لهاد التعصيبه اللي نوريكم الخوت، راها ساهله وزوينه، كتمشي في الزواق، كتمشي يعني في اللبسه ولا جلابه ولا كتكون فيها الزواق هكا ديال التعصيبه، راها ساهله وانا بارطاجيتها معكم. نتوما تبعوا الفيديو حتى الاخر وبارطاجيو وديروا متابعه، ما غادي تخسروا حتى شي حاجة. المهم الخوت، هذا الفيديو لصحاب الراندا الزويقيه ديال اليد، راهم عارفين الخدمة كي دايرة. هذا الفيديو هذا لصحاب الراندا ولا صحاب، المهم اللي كتبغي تتعلم شي حاجة راه تقدر تضرب 150 درهم ديالك 200 درهم ديالك في النهار وجالسه مرتاحة. غير بهاد التعصيبات اللي غنوريك دابا، هاد التعصيبه ديال هاد الفيديو اللي غنشرح لك، قادة تضربي 200 درهم حتى 150 درهم في النهار ديالك ومرتاحه ودايره الشغل ديالك ديال الدار. المهم الطريقة ها هي الخوت، نتوما بارطاجيو الفيديو ديروا متابعه. هذا هو الطرسان ديالنا، هذا غير فيديو تجريبي، انا غادي نوريكم غير الطريقة، راها ساهله وبزاف. كتهزي العبار ديال الزواقه، العبار ديال الزواقه اللي عندك كتهزيه، مثلا هزي العبار بحال هذا، هذا هو العبار ديالك هاك صافي، هذا هو العبار. ها انت كتبقى غادي كتلون، شتي ها الطريقة راها ساهله وبزاف. المهم تعلموا الخوت لهاد الخدمة هادي، راها ساهله والمعلمين راهم معلمين ليها، كذلك على اصحاب الراندا واللي كيديروا الراندا، اللي كيديروا الطرز، اللي كيديروا كل واحد شنو كيدير. تعلموا هاد الصنعة هادي حتى هي راها زوينة وفيها مصيريف مزيان. ها كتبقى غادي كتلوي بهذا، هو ها كتلوي هاد الطرزان هكا وهي كدور راسها التعصيبه، كتبقى غادي كتلوي هكا وكتزيري هكا شوية، ديري هكا وتزيري. وانا راه اي معلومة كتبان لي معكم كنبارطاجيها معكم، اي معلومة مزيانه كنبارطاجيها معكم باش نتمنى كل واحد يعني يدير خدمة، ماشي شي حاجة يعني لازم يخدم ويدخل المصيريف ديالو مزيان وخدمه ساهله. هاد التعصيبه كتمشي في الخويه ديال الزواق، كيخلي واحد الخويه كتمشي فيها، انت كتهزي العبار ديالك وكتخدمي. ها انت الطريقة راها ساهله صافي. دابا هزينا هاد العبار هذا صافي، كنوصلي هنا كترتقي هاد التعصيبه كي دايرة. ها التعصيبه ساهله وزوينه، كترتقي هنا وكتهزي العبار عاوتاني غير بالطرسان هاك. ها كتهزي العبار غير هذا، هذا كتهزي عليه العبار. ها دابا انا ما رتقت ما والو، هاد الفيديو غير تجريبي وداكشي. غادي نرخيو هذا، غادي نقطعوه مثلا دابا مقطع، ها مثلا نقطعو هذا نحيدوه حنا، ها نقطعو هذا على هاد الطريقة هادي. ها العبار ديالنا الاخر صافي، وكتبقاي غادا عاوتاني. المهم حاولوا تعلموا هاد الطريقة هادي، راه ساهله وفيها حتى هي مصيريف. ها واللي ما عرفش شي حاجة واللي بغى يتعلم شي حاجة يتواصل معنا، غادي يخسر حتى حاجة. دوز عندنا الخاص يتواصل معنا، نتواصلوا معاه، شي حاجة ما عرفتوهاش نشرحوها لكم. ها هانتوما الطريقة كده، هذا كنديروه للزواق حنايا، كتكون هكا شي بياسه مزوقه، كتخليو ديك الخاويه مزوقه بالماكينه. ها او كتبقاي غادا كتهزي عاوتاني العبار عاوتاني بالطرسان. ها العبار باش كيتهز، او كتبقاي خدامه الخدمة ديالك، كديريها هكا شحال ما عندك من تعصيبه في الزواقه كديريها. يلا نتمنى هذا المحتوى يكون مزيان اللي كنديرو، بارطاجيو الفيديو وديروا متابعه، وتحياتي لكم كاملين الخوت.